مواجهة صعبة للنادي الأهلي أمام يانج أفريكانز. المباراة مش مضمونة زي ما الكل فاكر، والمجموعة برضو مش سهلة زي ما الكل فاكر، لأن يانج أفريكانز لا قدر الله لو كسبك في تنزانيا الموضوع هيبقى صعب، لأن ببساطة كده ميدياما الغاني هيكون هو الضحية لكل الفرق اللي في المجموعة، يعني كل اللي هيلعب قدام ميدياما هيكسبوا. وعندك منافس تاني صعب وهو شباب بلوزداد الجزائري، والمباريات في الجزائر بتبقى صعبة، وعموما المباريات أمام الفرق الجزائرية بتبقى صعبة حتى لو مستوى الفريق الجزائري مش احسن حاجة. طيب تعالى كده نشوف الاهلي هيلعب ازاي. بس قبل ما نشوف الاهلي هيلعب ازاي ونشوف تشكيل النادي الاهلي، تعالى كده نبص بصة على المباراة اللي فاتت، لان المباراة اللي فاتت حصل كوارث بمعنى الكلمة، والكل عمال يقول احمد سامي مدرب كبير، ولكن في الحقيقة هو مدرب كويس وكل حاجة، بس اللي خلى المباراة تخرج بالشكل ده هم لاعبي النادي الاهلي. وتعالى كده نشوف عملوا ايه. بص هنا في الهجمة دي، هنا قفشة اتحرك بشكل ممتاز قوي. قفشة بص لقى ان صلاح محسن ما اتحركش، وهنا بقى كان لازم صلاح محسن يتحرك في الحتة دي، وقفشة على طول كان من لمسة واحدة يلعبها له، بس كل ده ما حصلش. واللي حصل ان قفشة عمل كنترول كويس قوي على الكورة ولعبها لصلاح محسن، بس للاسف صلاح حطها في رجل المدافع. طيب تعالى لتاني لعبة. هنا في زيادة عددية للنادي الاهلي، والكورة مع كريم فؤاد. هنا الكورة ما ينفعش تتلعب عرضية باي شكل من الاشكال، لان الاتنين بتوع سموحة واقفين بشكل مميز، وكمان لان مفيش راس حربة جوه الصندوق، فكان الحل ان كريم فؤاد يأخر الكورة في رجله ثانية لحد ما اكرم يخش يفتح، او كان يتأخر شوية كمان ويستنى الشحات اللي كان فاتح له في مكان كويس قوي. خليك بس قاعد معايا شوية كمان هوريك كوارث حصلت وافهمك ليه الماتش ده راح من ايدينا. تعالى للعبة دي. هنا علي معلول ضغط وساب مكانه، ودي غلطة كبيرة. اما ران عطية كمان سايب مكانه في وسط الملعب وراح مسك اللاعب اللي سابه علي معلول. بص بقى هنا ايه اللي حصل. سموحة في اللعبة دي بتهاجم ب3 لعيبة، وبص هنا الاهلي بيدافع بكام لاعب؟ بيدافع ب9 لعيبة تحت الكورة باستثناء لاعب وحيد وهو صلاح محسن. بالرغم من كل العدد ده، بص لاعب سموحة فيه مساحة قد ايه حواليه في مكان خطير ما ينفعش يكون فيه مساحة اساسا. طيب تعالى تاني على مروان عطية اللي عمل غلطة كبيرة، وهي انه ساب اللاعب اللي معاه وراح يقابل. هنا بقى لو لاعب سموحة حريف شوية كان ممكن يعمل ان هو بيشوط ويبصيها للاعب ده، وكان هيروح بشبه انفراد، وكانت هتبقى هجمة خطيرة علينا. طيب نسيبنا من كل ده وتعالى كده للعبة اللي بعدها. هنا قفشة استلم في مكان مميز قوي. قفشة قدامه يلعب لعبتين، لما يلعب اللعبة السهلة لما يلعب اللعبة الصعبة. انا اعرف ان اي صانع العاب في العالم دايما بيختار الاختيار الاصعب، او بيختار الاختيار اللي محدش متوقعه علشان يقدر يضرب بيه خط الدفاع، فعلشان كده هو اتسمى صانع العاب. هنا قفشة لو كان عملها لكريم فؤاد كان راح انفراد، بس هو اختار انه يلعب لامام اللي ضاعت في الاخر. انا عاوزك تحط ابو تريكة في الحته دي، مستحيل يعمل اللي قفشه عمله، وده الفرق بين لاعب عنده فكر ولاعب عادي بيلعب وخلاص مش بيطور من نفسه. وهنا امام استلم وشاط، بالرغم من انه لو كان لعبها لقفشه كان هيبقى في مكان خطير قوي. وكمان هنا برضو مروان بيعمل غلطه تاني، ودايما مروان عطيه بيبقى واقف ورا علي معلول، وبرضو مروان بيسيب اللي معاه وبيروح يقابل، واتعملت الهجمه اللي كان قصد عليها قبل كده برضو، وكانت هجمة خطيرة لسموحة. ودي لعبة عاوز اتكلم عليها، ودي الاخيرة علشان الماتش مليان كوارث، بس باذن الله بعد كل مباراة هنخرج ونشوف مين اللي كان عنده قرارات صح ومين اللي اخطأ، علشان تعرف مين اللاعب اللي عمل اللي عليه ومين اللي كان وحش. تعال بقى للعبة دي. هنا قفشة استلم وهيبصيها لصلاح محسن. من المنطقي واللي بشوفه في كل لعيبة العالم لما بيكون ظهرك للخصم لازم تعمل اسكان الاول عشان تبص تشوف حد ماسكك ولا انت واقف لوحدك. بص هنا بقى صلاح عمل ايه في المساحة الفاضية دي كلها. اول حاجة ما بص شاف هو موقعه فين ومين اللاعب اللي ماسكه. تاني حاجة قاعد يستلم في الكورة ويسيطر عليها تقريبا ربع ساعة. كمان ملفش بالكورة اللي لو كان استلم ولف كان هيبقى فيها كلام تاني، لا ده رجعها تاني القفشة وبصعوبة. طب انا كده استفدت ايه؟ لا والله انا كده استفدت ايه فعلا. ده كل فرق العالم وكل لاعيبة العالم بتلعب علشان تفضي مساحة زي دي، فلما تجيلي المساحة دي في منطقة خطرة زي دي هسجل تاني ازاي؟ وهنا قفشة كمل اللعبة ولعبها لأكرم بشكل مميز قوي، واكرم كمان عملها بشكل مميز، بس للاسف لاعيبة سموحة طلعتها. المباراة دي زي ما قلت لك مليانة كوارث، والنهارده جايين علشان نتكلم على تشكيل النادي الاهلي اللي هيلاعب فريق يانج افريكانز. فتعالى كده نشوف التشكيل. في حراسة المرمى محمد الشناوي، قلبين دفاع هيبقى محمد عبد المنعم وجنبه رامي ربيعة، على اليمين هيبقى اكرم توفيق وعلى الشمال علي معلول. الرباعي دول مفيش اي اختلاف عليهم. في وسط الملعب
بقى لازم تبعد عن مروان عطية وتنزل بكوكا في مركز 6، وقدامه يلعب ديانج وامام عاشور. في الهجوم بقى وعلى اليمين عودة بيرسي تاو، وعلى الشمال يبقى حسين الشحات، وفي الهجوم عودة كهربا تاني. دي افضل تشكيلة تبدأ بيها المباراة. الاهلي داخل المباراة وهو عنده 3 نقاط وكسبان مدياما 3-0، ويانج افريكانز داخل المباراة وهو خسران 3-0. بس زي ما قلت لك المباراة في افريقيا بتختلف خالص بسبب الجو وارضية الملعب. لازم تخرج من هناك بنتيجة ايجابية، لان لو فعلا خرجت بنتيجة ايجابية وفزت عليهم انت كده بتعلن رسميا انك تأهلت للدور الثاني. لان شباب بلوزداد انا بقول لك ان هو هيكسب مدياما، فكده انت هتبقى 6 نقاط وشباب بلوزداد هيبقى 6 نقاط. في المجموعة هتبقى اتحسمت بدري قوي، وهنبعد بقى عن معاناة كل سنة وهي انك تبدأ كل سنة بداية وحشة وفي الاخر بنتأهل بصعوبة. فكل التوفيق للنادي الاهلي، وباذن الله نخرج بال3 نقاط. وبكده يكون الفيديو خلص. ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس وتصلي على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام وتوحد الله. اشوفكم على خير. سلام.